السلام عليكم، كي راكم خواتاتي؟ هيا صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم نبدا la vidéo بهذه النبتة الخضراء باش يكون يكون انا من محبين النباتات. ان شاء الله يا ربي تخضر في وجوهكم، وراكم خضراء وقدامكم خضراء. اي هذه دعوه في البداية. اليوم غادي نبداو معكم شيوة ام احمد، طبعا راكم عارفين بلي شيوة ام احمد. اليوم غادي نبداو la vidéo بوصفه، وصفه طبعا كاع تعرفوها، على بالي ما كانش اللي ما يعرفش البيتزا، بصح اليوم اكدوا لي على طريقه التحضير وطريقه الطياب. اكدوا لي على طريقه الطياب تاع البيتزا، غادي تشوفوها كيما تاع المحلات، ما تشوفيهاش كيما طيبيها normal. لهذا الوصفة خواتاتي اللي قلنا طبعا الفارينه، انا ما ندير فيها لا بيض لا حليب لا والو. bon الحليب نديره مجفف. واه لهاد الوصفة الا قلنا الفارينه، كل خبزه ديري فيها غرفيه، قيسي بالغرفة، كل دائرة تاع بيتزا ديري فيها غرفيه تاع فرينه. عندنا مغرف سكر، وعندنا طبعا مغرف خميره الخبز، مغرف شوية خاطر الحال راه بارد شوية باش تطلع لنا بالخف. عندنا 3 ملاعق تاع حليب مجفف، حليب بودره 3 ملاعق، نجمو نزيدو حتى 4 ملاعق، راني دايرة quantité كبيرة انايا، دايرة 5 تاع الخبزات. عندنا الملعقه تاع ملح نديروها على جهة، وعندنا طبعا الزيت باش نبسوها اللي هنايا هكا كي الحفرة في الوسط. راكم تشوفوا فيا غاية، راكم قادبيني غاية. ديري 4 ملاعق تاع زيت. طبعا اللي محبين زيت الزيتون ينجموا يديروا زيت الزيتون، انا زيت الزيتون غادي نديره نطلي به la pâte كي ندير الخبزة 3 4، كي ندير la pâte قبل ما ديري فيها الطوماطيس من الفوقه هي دهنيها بزيت الزيتون وتلمي العجينة تاعك. بسم الله يا ربي تاكل عليك. يلاه داك نلمو العجينة تاعنا ونوري لكم القوام تاعها كيفاش يكون، كيفاش تخلوها، ما تخليها طرية ما تخليها يابسة، باش تقدي كيفاش تحليها وما تغمنكش مع الحل. هايلا دروك نعجنوها شوية، عجنوها باش تلاخر معانا، من بعد نلموها. نلموها، شوفي ما تخليها لا طرية لا يابسة، المهم ما تلصقلكش في يدك وصاي. ها ديري غير شوية فرينه في الاخرى تاعك هكا، ما ديريش الزيت، ديري الفرينة. الفوقه وغطيها وخليها تخمر. نحطوها على هذا الماء اللي راح حامي هنا باش تخمرنا بالخف، تسرع لنا الخمر. بعد نعاودو نقول لكم. هاي خواتاتي العجينة تاعنا، هاي بعد ما خمرت شوفي راكم تشوفوا فيها هكا، ها شوفي شتيها دروك نقلعوها نكوروها ونديروها تعاود تخمر من جديد. ماشي تخمر، نخلوها تريح شوية، خاطر العجينة كي تخربي فيها. يليق لك دائما تعاودي تخليها تريح. هكا نقطعوها des boules هكا، هيا ونخلوها تريح. ديري لها film alimentaire وتخليها تريح. دوك نكوروها ونعاودو نرجع لكم. هاي اخواتاتي كورناهم، درنا 5 تاع الخبزات، سما يجونا 5 تاع الخبزات، حنا 4 وحده غادي نصدقوها في سبيل الله. هيا تغطيهم بال film alimentaire وتخليهم يريحوا تاني واحد 5 دقائق. في هذا الاثناء شعلي ال four تاعك، شعليه وديري السني تاعك في ال four يحمى. السني اللي باغي ديري فيه الخبزة ديريه يحمى في ال four، يليق يحمى لاقصى درجه، ما ديريش فيه الخبزة وهي باردة. فهمتي؟ راكي تفهمي؟ هاي راه ال four شاعر 200 درجه وراه السني يحمى. من بعد نعاود نوليكم. هاي الكيكه تاعنا. شوفي كي تخليها تخمر كي دائما ورقيها فوق ال papier cuisson. هاد البيتزا غادي نديروها بال thon، لا بالخضار لا بال thon و la sauce tomate. دائما ورقيها فوق ال papier cuisson باش تسهلك الرفود تاعها، parce que باغي نديروها في الكوشة حامية، السني راه في الكوشة. عمرك ولا ديري البيتزا في السني بارد، عمرك، parce que غادي كي تدخليها في الكوشة غادي السني يطول باش يحمى، والبيتزا تطول باش تطيب وتشرب لك وتجي قاصحة. يلي كي تدخليها تلقى ال four حامي وتلقى السني حامي، فاهمه؟ هذا هو الطريقة اللي بغيت نوصلها لخواتاتي. مالا باش تساعدك الحمولة تاعها ورقيها فوق ال papier cuisson، ديري لها صوالحها فوق ال papier cuisson، لاخاطش ما غاديش تقدي تورقيها فوق اللوحة directe وتقدي ترفديها من تكون ب la sauce تاعها وكاع. ورقيها فوق ال papier cuisson. هيا من بعد كي تحلي الكوشة دحرجي هذاك ال papier cuisson فوق به الخبزة تاع بيتزا فوق السني حامي. شوفيها بالخف تشلفط ودير لك كيما تاع برا، كيما تاع المحلات. يا اختي ها اختي ها اختي، ما تروحي لا تشري برا لا والو، وفرحي وليداتك. ها رقيها رقيها غاية. هاد الحواف خليهم طالعين شوية باش يمنعوا الطوماطيس باش تولي، فاهمه؟ شوفي راني نوصل لكم الفكرة بادق تفاصيلها، ما تقولوا زعما ام احمد راهي شامتتنا ولا. شوف ما بغيتش نقطع الفيديو باش تشوفوني كاع كي ندير. شفتوها؟ هذوك شنو نديرو دروك؟ نديرو زيت زيتون. زيت زيتون يعطينا البنه والاحمرار. ها شوفي طليها بزيت زيتون هكا، شوية تاع زيت زيتون، طليها بزيت زيتون، طلي كاع العجينة تاعك هكا. ماذا بك كثري، يعطيها بنه شابه من فوقها كيطيب، يعطيها بنه شابه تجي بنينه. هذاك زيت زيتون ال vierge، هذاك البكر العصره الاولى، يتباع عند المحلات طبعا، عند les supérettes وكاع. طلي هذيك العجينة تاعك كاع، جيبي la sauce لا la sauce وجدناها. ما بغيتش نقطع معكم الفيديو، والله ما نقطع معكم الفيديو. ها هاي دي غير كبشة، ديري كيما المحلات، ديري هكا. ها شتيها؟ مشي كاع la sauce تاعك هكا، غير ب la sauce وال thon نزيدو شوية، معليش هي نزيدو. شوف هذوك الحواف اللي طلعناهم ما يخلوش البيتزا تاعك ما يخلوش la sauce تاعك تروح ملهيه. دروك شا نديرو تاني؟ نحطو ال thon تاعنا، thon، تونه كما يقولوا، تجي شابه بهذا ال thon، thon تاع لا تاع الطوماطيس طبعا، ماشي تاع الزيت، ما ديريش تاع الزيت. تجي فيها واحد البنه خواتاتي ما نقولكمش. ورابي فوقها الفرماج. غادي نوريكم حتى الطريقة كيفاش ندخلها الكوشة، باش ما تقولوش منا ولا من. هاي ورابي فوقها الفرماج، كثري فرماج. بيتزا، شكون اللي ما يبغيش البيتزا؟ شكون اللي ما يبغيش البيتزا؟ مكاش، surtout الدراري مساكن يموتوا عليها. وكثري الفرماج، الفرماج هذا يذوب. même احمد يموت على البيتزا. احمد راني نخدم فيها وراه يقول لي احمد، قولي لهم احمد يموت على البيتزا. هيا ها هيا ضروري دوك نوريكم الطريقة اللي ندخلوها فيها، ندخلوها لل four. ها خواتاتي غادي نوريكم حتى الطريقة اللي غادي ندخلها بها. شوفي ها هو السني راه حامي هنايا، ها هو السني راه حامي هنايا. تجيبي هذه تاعك، ها شوفي كدير facile هكا وتدحرجيها في السني. ها شتيها؟ شوفي وتبلعي الكوشة تاعك. هاي الاخواتاتي وجدت لنا البيتزا تاعنا، شفتوها؟ ها انا عندك نطيب في الاخرين. ها شوفي غادي نقسمها قدام. شوفي كي دارت البوليطات، شوفي التلفيخات هادو كون ديريها في السني بارد ما ديرلكش كيما هكا. كي ديريها في السني حامي كي شغل من بنادم كي شغل البيتزا تنحرق في السني حامي، تتشلفط من تحطيها. شتيوها جات ولا اروع، ولا اروع. ديريها لوليداتك خليهم شي يخرجوا برا يشرو شي مليح، ماكله تاع برا ما تعرفيش فيها، ديريها في الدار وخلي وليداتك يشبعوا بالنقا ولا اخر. شوف ما تامنيش عقلك، واحد البنه، واحد الريحة راهي تعطي ريحه ولا اروع. هاي هاي شوفي وتشبعي منها، ها تشبعي زعما ماشي نقول لك بيتزا تاع الدار تشبعيها. اي خواتاتي ديما رايش عند ام احمد تجي تاكل بيتزا ودير j'aime، قبل ما تجي دير j'aime ودير abonner. ايوا وتجي تاكل بيتزا نعطيها طرف. مرحبا بخواتاتي، مرحبا بكم والله العظيم. ها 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 كي جات، ها شوفي شهيتكم في الجنة، شهيت خواتاتي في الجنة، مصابني كراهم قدامي خواتاتي ونقسم عليهم طرف طرف يا ربي، صدقه في سبيل الله. هيا مرحبا بكم خوتي وخواتاتي، وشهيت خواتاتي في الجنة. وش نقول لكم كما قلتها لكم في بداية الفيديو، موراكم خضراء وراكم خضراء ان شاء الله يا ربي يا ربي. الى فيديو اخر ان شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.